السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا مرة تانية. أنا حسام سمير بتاع ديزاين. إن شاء الله النهاردة هنستكمل مع بعض سلسلة الكورس الخاصة بتعلم الفوتوشوب، ودي حلقة جديدة فيلا بينا. اهلا بيكم مره تانية. وزي ما شفت في مقدمه الفيديو ده استكمال لسلسله الكورس الخاصه بينا. دي الحلقه رقم 3 في السلسله ديت او في الدوره التعليميه ديت. بالتالي مهم جدا ان انت تكون اتفرجت على الحلقتين اللي فاتوا. لو ما اتفرجتش عليهم هسيبهم لك فوق في علامه الاي، تقدر ان انت تتابعهم بحيث ان احنا نبقى ماشيين مع بعض بالتوازي في المعلومات، وما كنتش انا مسابقك بخطوه وانت مش على علم بالمعلومات اللي انا قلتها في الحلقتين اللي فاتوا. زي ما شفت كمان في مقدمة الفيديو، النهاردة احنا ان شاء الله هنستكمل مع بعض. هنتكلم في الجزء ده من الكورس عن ما هو ريزوليوشن، ما هو دقة العرض، واللي مهم جدا ان انت كمصمم جرافيك تكون عارفها بشكل عملي، لان دي اللي هتحدد من خلالها اذا كان التصميم بتاعك هيطلع بكواليتي عالي او التصميم بتاعك هيطلع بكواليتي رديء او كواليتي سيء. بالتالي مهم جدا ان انت تعرف الجزء ده. كمان مفترض ان الجزء ده من الشرح كان هيكون مدمج معه عملية تحميل البرنامج وعملية تثبيت البرنامج، ولكن لقوانين اليوتيوب الامر ده مخالف، لان هنزل برنامج غير مرخص، بالتالي ممكن ان القناه تاخد انذار. الجزء ده من الشرح او الجزء الخاص بعمليه تحميل البرنامج وعمليه تثبيته هيتشرح، ولكن على الجروب الخاص بينا على الفيسبوك. هتلاقي برضو الجروب ده على وصف الفيديو، تقدر ان انت تتابع الجزء ده من الشرح هناك، لان هنا مخالف لسياسه قوانين اليوتيوب، فبعتذر منكم جدا. وخلونا نروح بشكل عملي ونتكلم عن دقة العرض او ريزوليوشن ونتعرف على اهميتها. وخلونا ننتقل للجزء العملي واللي من خلاله هنعرف ما هو الريزوليوشن او ما هو دقة العرض. لو جيت فتحت برنامج الادوبي فوتوشوب عندك، ما يهمني في الواجهة ديت هو الخيار او المربع التالي. الخيار ده لو جيت دوست عليه كليك هتلاحظ ان برنامج الادوبي فوتوشوب بيديلك 3 انظمه، وهما ال 8 بت، ال 16 بت، ال 32 بت. مهم جدا ان انت تعرف تفرق ما بين الثلاث انظمه دول وليه اصلا البرنامج مديهم لك. بالتالي لو جينا فتحنا الصوره ديت واللي من خلالها نقدر نتكلم عن كل نظام بالتفصيل. اول نظام معانا هو النظام ال8 بت. النظام ال8 بت هو عباره عن كارتله الوان. كارتله الالوان دي هي مش كارتله كبيره، بالتالي لو انت فاتح نوع تصميم او نافذه تصميم مختار فيها النوع ده وجيت عملت تدرج الوان في او تأثير لوني في تدرج الوان كبير، هتقدر بعينك البشرية ان انت تفرق ما بين درجة اللون الفاتح ودرجة اللون الغامق بكل بساطة، لان هتلاحظ ان الموضوع عامل زي الطبقات، كل طبقة واخدة درجة لون. بالتالي ده لان كارتلة ال8 بت هي مش كبيرة، مش كارتلة الوان واسعة تقدر ان انت تديلك كل تدرجات الالوان، فبيحصل نوع من انواع التناغم. النوع ده كثير الانتشار وكثير الاستخدام، لان الملفات اللي بتنتج عنه سواء ملفات البي اس دي او الملفات اللي عند الحفظ الصورة بيكون حجمها صغير، وده ما يميز النوع دوت. وفي نفس الوقت ما يميز النوع ده ان هو يقدر يشتغل على اي جهاز كمبيوتر، او تقدر تفتح نافذة تصميم من خلاله على اي جهاز كمبيوتر، مش محتاج امكانيات جهاز كمبيوتر عالية. بالتالي هتلاحظ ان البرنامج شغال معاك من غير تهنيج، وده نوع كثير الانتشار وكثير الاستخدام زي ما اتفقنا. النوع الثاني هو النوع ال 16 بت. النوع ال 16 بت ده هو بكل بساطة ماسك العصاية من المنتصف، يعني مديلك مميزات اللي فوق وشايل لك عيوب اللي تحت. بمعنى ايه الكلام دوت؟ نوع ال 16 بت هو كارتلة الوان كبير، بيتكون من كارتلة الوان كبير او اكثر تدرج. بالتالي لو انت جيت تعمل تدرج لوني او تأثير لوني هتلاحظ ان الفرق ما بينه وما بين ده ان انت بالعين البشرية بكل بساطة بتقدر تحدد طبقات الفاتحة من الطبقات الغامقة، بينما النوع ده بتقدر ان انت يحصل عملية تناغم في اللون بتاعك وانت نازل، بحيث ان انت ما بتقدرش بالعين البشرية ان انت تفرق ما بين درجات الالوان. وده راجع ان زي ما اتكلمنا نوع 16 بت كارتلة الالوان بتاعته عالية، كارتلة الالوان بتاعته كبيرة جدا، فبيقدر ان هو يديلك تدرجات الوانية. التدرج اللوني او تدرج الرؤية عندك بيكون واسع، بالتالي ما بتقدرش بعينك البشرية ان انت تفرق ما بين درجات الالوان. النوع ده كمان كثير الانتشار وكثير الاستخدام، لانه زي ما قلت لك بيدي لك مميزات اللي فوق وبيشيل لك عيوب اللي تحت، ولكن
برضو ده بيجي على حساب حجم الملف اثناء ما انت شغال. بالتالي محتاج ان انت يكون الكمبيوتر بتاعك الامكانيات بتاعته متوسطه عشان تقدر تشتغل على النوع ده من التصاميم، تقدر تفتح نافذه ما تلاحظش ان في تهنيج اثناء ما انت شغال او اثناء معالجه الصور وانت شغال. فبالتالي محتاج نوع جهاز كمبيوتر الامكانيات بتاعته ما تكونش قليله قوي ومش عاليه قوي. بالتالي لو انت عندك جهاز كمبيوتر امكانياته متوسطه هتقدر تشتغل على النوعيه دي بكل راحه ومش هتلاحظ ان انت عندك مشكله. ودول النوعين دول اللي هو الاول والتاني اكتر نوعين بيتم استخدامهم جدا ما بيننا وما بين بعضنا كنا مصممين جرافيك. النوع الثالث والاخير هو زي ما قلت لك ال 24 بت. النوع دوت هو ما فيهوش اي عيب من عيوب اللي فاتوا، ولكن ما يعيبه انه اولا هو واسع، كارتيلا واسعه جدا الالوان، يعني يقدر يديك تحكم كامل في الالوان من اول درجه لاصغر درجه. بالتالي هو بيديك تحكم شبه كامل في درجات الالوان لانه تقريبا بيوفر لك كل درجات الالوان من اي لون انت حابب ان انت تستخدمه. ولكن ما يعيبه ان هو بيحتاج النوعيه دي جهاز كمبيوتر عالي، لانك لو استخدمته ومعاك جهاز كمبيوتر الامكانيات بتاعته متوسطه او الامكانيات بتاعته مش كبيره نوعا ما، بالتالي هتلاحظ ان الجهاز الكمبيوتر كل شويه يهنج معاك، كل شويه يحصل عمليه كراش للبرنامج يقفل ويفتح معاك. بالتالي لا، ده راجع لان النوع ده بيحتاج امكانيات عاليه. كمان النوع دوت محتاج كارت شاشه قوي عشان تقدر تعمل عمليه معالجه للصوره وانت شغال بيه، ولكنه بالتأكيد بيحل لك مشاكل ده وبيوفر لك كارتيلة ألوان أكثر انتشارا. ولكن احنا كمصممين جرافيك أكتر نوعين بنستخدمهم هما ال 8 بت وال 16 بت، لأن هما بيكونوا خفاف معانا على الجهاز أثناء عملية التصميم، وفي نفس الوقت الملفات اللي بتنتج عنه ملفات PSD أو الصورة اللي بتحفظ منه حجمها صغير نوعا مقارنة بال 24 بت. كمان ال 24 بت دوت اكتر واحد بيستخدمه هو واحد حابب ان هو يطبع حاجة عايز يبقى متأكد مليون في المية ان درجة اللون هتطلع معاه هي بالظبط. بالتالي بيلجأ في الحالة دي ان هو يشتغل بنظام ال 24 بت. كمان الاستوديوهات بتاعت الفوتوغرافر او الناس اللي هي مهتمة ان هي تصور تصوير وتعمل فيه تدرج لوني وتتحكم في التدرج اللوني ده بكل بساطة، اللي بيتعاملوا مع صيغات الصور الرو اللي اتكلمنا عنها في الحلقة اللي فاتت، دايما تلاقيهم ان هم بيستخدموا نظام ال 24 بت ده. ودول الثلاث انواع بكل بساطة. وخلونا نروح لامثلة عملي بحيث برضو نعرف نفرق ما بينهم. لو جيت فتحت برنامج الفوتوشوب عندك وفتحت عليه اي صورة عندك على الكمبيوتر، مش شرط تفتح نفس الصورة، وجيت عملت زوم، هتلاحظ ان برنامج الفوتوشوب قايم على نظام اسمه نظام البكسل. واحنا كنا اتكلمنا عن الحاجه دي بالتفصيل في حلقه سابقه نزلت على القناه، وكنت كلمتك عن الفرق ما بين الفوتوشوب والإليستريتور، تقدر ترجع للحلقه ديت. انا ما يهمني في الحلقه دي ان انت لو جيت فتحت اي صوره وعملت زوم جدا كده هتلاحظ ان نظام الفوتوشوب قايم على نظام اسمه نظام البكسل. يعني كل مربع من دول هتلاحظ ان هو واخد درجه لون معينة، كل مربع من دول واخد درجة لون معينة، بحيث في الاخر مربعات جنب بعضها كل درجة واخدة لون. لما بتيجي تعمل زوم اوت بتلاحظ ان المربعات دي كونت لك الشكل او كونت لك الصورة اللي عندك. المربعات دي بتزيد كلما كان الحجم البت اللي عندك، او كلما كان البت اللي انت مستخدمه سواء 8 او 16 او 32 بتزيد معاك كلما انت زدت في البت دوت. بمعنى ايه؟ بمعنى انا لو فاتح تصميم 8 بت هيكون التصميم عندي البكسل بتاعه اقل اكيد من تصميم مفتوح بنظام 16 بت، وده اللي بيخلي ملف عند التصميم لما بتيجي تحفظه حجمه كبير وحجمه صغير. بالتالي ده اللي كنت بكلمك عنه من شوية، ان الانظمة من دول كل نظام من دول ليه ميزة، ولكن برضو على حساب الحجم، لانك كلما زدت في البت بتاعك او زدت في وحدات العرض بتاعتك كلما زاد في التصميم بتاعك حجم البكسل اللي عندك او عدد المربعات البكسل اللي عندك. بالتالي الحجم عند الاخراج او الحجم عند التنفيذ بيبقى محتاج جهاز كمبيوتر اعلى كلما زدنا في حجم البت. كمان كلما حفظنا ملف البت بتاعه 16 غير لما تفتحه وهو البت بتاعه 32 وتحفظه
الصيغة ديت. بالتالي بالتأكيد كلما زاد عدد البكسل عندك في التصميم وانت شغال، كلما طلع عندك تصميم الكواليتي بتاعه افضل، او الريزوليوشن بتاعه افضل، او الجودة بتاعته افضل. طيب لو احنا عايزين نشوف الكلام ده برضو عملي عشان نفهمه، انا محضر لك الصورة ديت. لو فتحناها بكل بساطة هتلاحظ ان احنا عندنا تصميم بنفس الحجم. التصميم ده مكون من عبارة عن شكل دائري او في دايرة مرسومة. التصميم دوت هنا كان عدد البكسل بتاعنا قليل، فبالتالي طلع معاك بالشكل دوت، او الريزوليوشن بتاعه دقة بتاعته طلعت سيئة بالشكل ده. التصميم ده هو نفس الدايرة ونفس حجم الشاشة، ولكن الريزوليوشن اللي كنا مستخدمينه في التصميم ده كان ريزوليوشن اعلى، فبالتالي حجم البكسل اللي اتكون منها الشكل ده كان اكبر، بالتالي الكواليتي بتاعه افضل من الكواليتي اللي قبله. تالت نوع معانا هو اللي واخد اكتر عدد بكسل واللي كان الريزوليوشن بتاعه عالي او اعلى من اللي فاتوا، فبالتالي لاحظت ان الشكل بتاعنا او الدايرة بتاعتنا هنا مكونة تقدر تشوف كل تفاصيلها، بينما هنا التفاصيل بتاعتها معدومة شوية، بينما هنا تكاد تكون مش موجودة، وده اللي بيلعب فيه كواليتي الصورة. بالتالي مهم جدا ان انت تعرف ما هو الريزوليوشن، وان الريزوليوشن هو اللي بيتحكم في عدد مربعات البكسل اللي انت بتصمم من خلالها التصميم بتاعك، عشان عند حفظ التصميم لا يطلع بكواليتي سيء، لأمة يحفظ بكواليتي عالي سواء عند الطباعة او سواء لو هيعرض على منصات التواصل السوشيال ميديا. ودي اهمية ان انت تعرف ما هو البكسل وما هو الريزوليوشن اثناء التصميم. كمان لو رحنا للمثال اللي معانا دوت، برضو من خلاله نقدر نفرق ما بين النوعين بكل بساطة. ده ال 16 بت، ده ال 32 بت. زي ما فهمتك في بداية الفيديو ان ال 32 بت هو بيوفر باليتة الوان بالتأكيد اعلى من ال 16 بت، فبالتالي لو لاحظت في الصورة دي صورة المصمم حب ان هو يعمل تأثير لوني عليها، فبالتالي لو لاحظت هنا هتلاحظ ان التأثير اللوني في ال 32 بت اوضح، بينما في ال 16 بت اقل طاقة او اقل تأثيرا او اقل دقة، فبالتالي ده راجع لان ال 32 بت باليتة الالوان بتاعته اعلى، فبالتالي لاحظت ان التأثير اللوني هنا ظهر اكتر. وده الفرق ما بين النظام 32 بت وال 16 بت. واكيد لو كان في نظام ال 8 بت هنا في صورة تانية كنت هتلاحظ ان الاضاءة هنا احلى من الاضاءة في ال 8 بت. كمان عندنا صورة زي ديت. الصورة ديت هي نفسها هو نفس التصميم، ولكن مستخدم الثلاث انظمة اللي احنا اتكلمنا عنهم في درس اليوم، وهما ال 8 بت، ال 16 بت، ال 32 بت. لو جينا لاحظنا في الصورة ديت هتلاحظ ان ال 8 بت زي ما انت شايف اقل جودة من ال 16 بت، بينما ال 32 بت اعلى كواليتي وافضل من حيث الرؤية، كمان افضل من حيث الالوان. لو لاحظت في الحتت الدارك هتلاحظ ان الالوان هنا افضل، لان ده راجع ان نظام ال 32 بت هو باليتة الالوان بتاعته اكثر واوسع. بالتالي الصورة التانية كمان معانا نفس الكلام، ال 8 بت هتلاحظ ان ال 32 بت بيديك تقريبا كل التفاصيل، حتى الصدى اللي كان على نافذة الشباك هنا، بينما في ال 8 بت الكواليتي بتاعه ارضى اكيد، او الالوان اقل اكيد كواليتي من ال 32 بت ومن ال 16 بت. وبكده احنا خلصنا الجزء ده من الكورس بتاعنا، واللي من خلاله قدرنا نفهم ما هو ريزوليوشن او ما هي دقة العرض واهميتها ليك كونك مصمم جرافيك، لان هي مهم جدا ان انت تكون عارفها، لانها كفيلة تخلي التصميم بتاعك الكواليتي بتاعه عالي زي ما انت شفت، او كفيلة ان هي تخلي الكواليتي بتاعك رديء ومحدش عايز يشوفه. بالتالي ده اللي بيفرق ما بين مصمم جرافيك فاهم وما بين مصمم جرافيك تاني هاوي على البرنامج مش عارف هو بيستخدم النظام ده ليه او حاطط الاعداد ده ليه. فبالتالي ده اللي بيفرق ما بينك كونك فاهم ما بينك كونك مش فاهم. فكان مهم جدا ان انت تفهم الجزء ده من الكورس بتاعنا. وفيما يخص الجزء الخاص بعمليه تحميل البرنامج وعمليه تثبيت البرنامج، زي ما قلت لك انا هشرحها لك، ولكن هشرحها والفيديو هينزل على الفيسبوك او على الجروب بتاعنا على الفيسبوك اللي هسيبه لك تحت في وصف الفيديو، لان الجزء ده من الشرح هيكون مخالف لقوانين اليوتيوب. تاكيد القناه بتاعتنا ممكن تاخد انذار
بالتالي الجزء ده انا هشرحه ولكن على الجروب فيسبوك، تقدر تشترك تحت، هسيب لك الجروب ده في وصف الفيديو. واللي انا كلمتك عنه مهم جدا ان انت تشترك فيه، لان من خلاله هقدر ان انا احل لك اي مشكله تواجهك اثناء التطبيق في الدروس الجايه. كمان من خلاله هقدر اشوف التاسكات بتاعتك او التطبيقات العملي بتاعتك، بحيث لو عندك اي مشكله اقدر ان انا اوجهك او اقدر اساعدك في المشكله اللي قابلتك. فبالتالي مهم كمان ان انت تشترك في الجروب دوت، انا سايبه لك تحت في وصف الفيديو. اخيرا ما تنساش ان انت تدعم الفيديو ده بلايك، عايزين نوصله 50 لايك على الاقل، لان انا بتعب على المحتوى بتاعي. يهمني جدا ان المحتوى بتاعي يوصل لاكبر عدد من الناس ويوصل لكل انسان حابب ان هو يتعلم جرافيك. بالتالي اتمنى ان انت تدعمني تحت وتدوس لايك، عايزين نكسر زرار اللايك دوت وعايزك تفرحني. بالتالي ما تنساش تدعمني. كمان ما تنساش ان انت تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل اشعارات الكورس بتاعنا ويوصلك كل اشعارات المحتوى بتاعنا. كان معاك حسام سمير، انا بتاع ديزاين، والسلام امان.